مزيان. اليوم جيت نهضر لكم فيت في على لي كونجي لي اوتوريزاو هنايا في فرنسا لا سمين ديرنيير، وما فيها باس اون فيت. جو رابيل بلي نورمالمون سولون لارتيكل ديال لا لوا دو ترافاي ou bien le code de travail 3141 في لا بارتي 3 اللي كيحدد بان أن كل سالاريي اللي خدام كو سوا اون بريفي ولا اون بوبليك عنده الحق في 2 جور اي دمي ديال الكونجي اوفرابل في الشهر مي كيكون باقي عند الميم امبلويور، ستادير كيجمع يومين ونص اوفرابل كل شهر من كيخدم عند الميم امبلويور، وعلى حساب لو كونطرا ديالو كيقدر يكون دي كا سبيسيال كيما حددهم القانون الشغل نيت في لو ميم ارتيكل ديال 3141 في لا بارتي 4 كي بريسيزي بان يقدروا يكونوا دي شونجمون في لي دات وفي لو شوا ديالهم، وبلي لو بوين دو ديبار يعني نهار البدو ديال الكونجي كيقدر يبدا بالضروره كل عام من الاول ديال جوان، ستادير من ديبي ديال جوان. دونك على حساب لي كونفونسيون و لي زاكور اللي يقدروا يكونوا مسنيين مع لونتربريز. و بيسك كان هاد الفيروس هذا واللي باقي دايوغ، خرجت فرنسا دي زاميناجمون على هاد لا بارتي ديال هاد لا لوا اللي كيكونسيد اوبليغاتوارمون مع لا لوا اللي كانوا خرجوا في لو 23 مارس 2020 ديال ليتا دورجونس. ودوكو بريسيزاو بان كل سوسيتي من حقها انها تعطي دي كونجي، سوف كو بدلو سي كو لو سالاريي ما بقاش عنده الحق انه يكزيجي واحد لو نومبر دو جور اكسبري ولا واحد لا دات دو ديبي ولا لا دات دو فان تالمون سولون زعما سون بروغرام ولا اللي باغي هو، وانما غادي يكون واحد لاكور دونتربريز ولا سماوه ان اكور دو برانش اللي كيعطي الحق للامبلويور انه يختار لا دات ديال الكونجي العامل او لا سالاري اللي عنده في الشركه كو سوا اون بوبليك اون بريفي. دونك داو على اساس هذاك لا لوا ديال ليتا دورجونس وعطاو الحق بان الناس تقدر تمشي كونجي، سوف كو عطاو الحق عاوتاني لومبلويور انه هو اللي يختار لا دوغي ديال كونجي او لو جور ديال لو ديبي ولا دات دو فان، وبلي من حقه يقدر حتى لاخر لحظه انه يانولي الكونجي ويعلم سون سالاريي بلي سون كونجي تانولا ولا شي حاجه بيسك il y a l'état d'urgence sanitaire qui a été lancé. هادو هما الحاجات الوحيدين اللي تموديفياو فيما يخص ديال l'état d'urgence من لياوها بلو كود دو ترافاي سور لا بارتي دي كونجي. والحاجه الثانيه سي كو هاد لوتوريزاسيون ان لومبلويور يتحكم في لي دات غادي تعطى بالضبط للشركات اللي غادي يديروا هاد لاكور ا لومبلويور ولا سموها اكور دو برانش دونتربريز. دونك اي شركه اخرى اللي ما دارتش هاد لاكور مع الدوله اولا مع المديريه الشغل في لو ديبارتمون اللي هما فيه ما غاديش يقدروا يعطيو لي كونجي اوردينارمون كيما جرت العاده كل عام للناس. دونك اوبليغاتوارمون خصهم يدوزو من هاد لو بوين هذا. والحاجه اللي زادوها واللي مازال ما ديسيداتش سي كو واحد الاغلبيه ديال واحد الحزب بروبوزاو انه الناس الا بغات تعطي ان دون تبرع بلي جور دو كونجي ديالها تعطيهم للناس اللي خدامين في القطاع ديال الصحه هنايا في فرنسا. سيتادير برونون ليكزامبل ديال ان انجينيور دون نيبورت كيل دومين ايرونوتيك و اندستريال عنده الحق في لي كونجي بي ديالو اللي باقي كيتسالهم الشركه غادي ياخذهم بامكانه انه يتبرع بهم لو بيرسونيل ديال ليتا كو سوا
ديال ليطا اون بوبليك ولا السيكتور بريفي، مي ديال قطاع الصحة بالضبط، انه يتبرع لهادوك الناس اللي خدامين في القطاع الصحة بالايامات الكونجي ديالو. وهادشي غادي يكون عن طريق دي شيك دو فواياج اللي غادي تعطاو لهاد الاطر اللي خدامه في القطاع ديال الصحة. دونك سيتي في اطار الدعم ديال قطاع الصحة والدعم سورتو ديال الاطر اللي خدمات بوندون هاد الوقيته كامله اللي ندالع فيها الفيروس. فوالا هادو هو الجديد اللي بريسيزاو بارابور لهاد الكونجيات. ولا كانت شي حاجه جديده دابا نخليها لكم اون كومونتير. شكرا، سلامه.